جاي لعندك ضيوف فجأة وحابة تعملي شغلة حلوة وسريعة بتجهز معك ب10 دقايق تقدميها مع فنجان القهوة. تحلايتك اليوم عندي. هاتي مرتبان جوز الهند المركون على الرف وتعالي أحكي لك على أبسط تحلاي مستحيل يضل منها قطعة، وراح أحكي لك كيف فيك تقدميها بشكلين لتطلع معك مميزة. احتفظوا فيها وما تنسوا تنوروا البوست بلايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة اللي دايما بتدعموني فيها. وخلينا هلا نبلش ونحكي بسم الله. بصحن غميق رح أنزل ب400 جرام من البسكوت المطحون ناعم، معلقتين كبار من الحليب الباودر، 4 معالق كبار من الكاكاو الخام، علبة من القشطة وزنها 170 جرام، ونص كوب من الحليب السائل. رح أعجن المكونات كلياتها مع بعض كتير منيح لحتى أوصل لقوام عجينة طري متماسك وما بتشقق. وللجزء الثاني رح أحتاج ل3 أكواب ونص من جوز الهند الناعم، حضيف له كوب من الحليب المحلى المكثف، وأيضا رح أعجنهم مع بعض كتير منيح لحتى أوصل لقوام عجينة بقدر أفرده بكل سهولة. واكتبوا لي بالتعليقات لو بدكم طريقة الحليب المحلى المكثف بالبيت. من بعدها أخذت نص العجينة اللي بنكهة البسكوت مع الشوكولاتة، فردتها لحتى شكلت مستطيل متساوي من جميع الجوانب. وأيضا أخذت جزء تاني من جوز الهند وفردته بنفس الطريقة، وخليت التغليف اللي على الوجه بالبداية طبقة من جوز الهند، فوقها طبقة من البسكوت، ولفيته رول بالطريقة اللي انتوا عم بتشوفوها. الجزء الثاني اللي ضل عندي من البسكوت بالإضافة إلى جوز الهند، خليت الطبقة الأولى اللي هي البسكوت، والطبقة الثانية فردت طبقة من جوز الهند وأيضا لفيته بنفس الطريقة. لفيته كتير منيح، فيكم تلفوه بورق من القصدير، دخلوه على الفريزر مدة ساعة أو بالثلاجة مدة 3 ساعات، ومن بعدها قطعوه واستمتعوا بقطع الطعم بطريقة كتير سهلة وبسيطة، ضيافة مرتبة وطعمتها بتشهي. احتفظوا فيها، شاركوني تجاربكم، وألف عافية على قلوبكم.